بحضور لم يكن متوقع خاض أبناء الجهراء انتخابات النادي وسط منافسة لم تكن متساوية بالنتائج. كلنا أبناء منطقة وما في مجال أبدا إلا الفوز والخسارة، والخسران يتقبل خسارة والفائز نبارك له. نادي الجهرة هذا الأندية العريقة، كان بطل الدوري 90 اللي قبله، بالعكس احنا نبي الأفضل للنادي والتغيير إن شاء الله راح يكون موجود. بين من أطلق تشكيكات وعلامات استفهام وبين من أكد على سلامة العملية الانتخابية، سارت عجلة العملية الانتخابية. يعني هناك علامة استفهام في اختيار لون القائمة مع لون الورق اللي موجود في الانتخابات، فهذه ملاحظة يعني وما فتحناها. جهد واضح لرجال الداخلية رغم بعض الثغرات المشهودة، فيما كانت النتائج الأولية والغير رسمية تتسرب وتشعل الجمهور فرحا. النادي مفروض اجتماعي جميع اللعبات، مو واقف على كرة القدم، نادي جميعي للمنطقة كلها، بس مين محصور على القدم قال احنا فزنا، ايش تبون شيء بس كرة القدم؟ لا نبي جميع الالعاب ونجحونهم، هذول ينجحونهم لا يسقطوا، بس كرة القدم خل كرة القدم الحال ينفعهم. باذن الله اول شيء ان شاء الله باذن الله انا اقول لكم من الحين راح يكون في باذن الله ان شاء الله نقله نوعيه بالنادي من ناحيه اللجان ومن ناحيه الاهتمام بالالعاب سواء الفرديه او الجماعيه. النتائج النهائية كانت بمثابة الصدمة لقائمة الاتحاد بعد أن تفوقت عليها قائمة الجهراء وبكامل أعضائها. بهذه الشيلات والصيحات يحتفل أبناء قائمة الجهراء بتفوقهم على قائمة الاتحاد الذي تربع لسنوات عدة بين أروقة نادي الجهراء. من أمام نادي الجهراء لملعب الوطن، ضاري البليهس. مريد هام الشمري، فارس حسيني، محمد العنزي، رشيد العنزي، مبارك الخالدي، فيصل المطيري، خلف الظفيري، سرور العجمي، ناصر الدعاس، إذعار الشمري ويوسف العنزي. مبروك للإخوان، ونتمنى مثل ما قال أخونا دهام تكون هذه يعني